هل بيحصل تنمر على أطفال التوحد في المدرسة أو حتى في النادي لما بيروح يلعب مع الأولاد؟ بيحصل وبيحصل كتير كمان. طفل التوحد بيجد صعوبة في التعامل مع الأطفال، وللأسف الشديد الأولاد ما بترحمش وما بيسمحوش لأي غلط هو بيعمله إلا لما يبتدوا يتريقوا عليه ويبتدوا يزعلوا منه ويبتدوا يردوا عليه بكلمات ممكن توصل لحد الكلمات بذيئة، والولد في الحالة دي بيبتدي يقرر إن هو ما يتعاملش مع الأطفال ويبتدي ينعزل. ده بيحصل؟ أكيد بيحصل. النهاردة هنتكلم بالتفصيل على أسباب التنمر اللي بتحصل للأولاد دول. هنتكلم على إيه الطريقة اللي ممكن نساعد بيها طفل التوحد إنه يقدر يندمج مع المجتمع وما يحصلوش تنمر. خليكم معنا. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. النهاردة هنتكلم على موضوع التنمر اللي بيحصل للأولاد اللي عندهم توحد. التنمر ده بيحصل كتير جدا. عادة لو كل أم عندها أولاد هتبقى عارفة المعلومة دي، إن الأولاد ما بيرحموش بعض. يعني أديكم مثال، مثلا لو ولد راح المدرسة والبنطلون بتاعه مثلا فيه قطع أو مقطوع، تفتكروا الولاد اللي معاه في الفصل إن هم ممكن يغفروا له حاجة زي كده أو يعدوها؟ لا طبعا، الولد بيشبع تريقة. ما بالك من موقف واحد الولد بيعمله بيتريق بهذا الشكل؟ ما بالك بقى بطفل التوحد اللي عنده مشاكل في الكلام وعنده مشاكل في التواصل وعنده مشاكل في نظرة العين وعنده مشاكل ومشاكل ومشاكل ومشاكل. تفتكر الأولاد اللي في سنه دول ممكن يرحموه أو يسيبوه في حاله؟ بالتأكيد لا. طيب الحل هنا ممكن هيبقى إزاي؟ لكن قبل ما تبتدي أحب أنوه أن مركز الدكتورة حنان محمود في إمارة عجمان في الإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج، هو مركز موجود عشان يخدم أطفال التوحد بجميع درجاتهم. والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. الحل هنا ممكن هيبقى حاجة من اتنين: يا إما الأم تروح وتساعده وتقف جنبه وتقول للولاد ما تكلموش بالطريقة دي، والمدرسة تبتدي تدافع عنه، وأنا عن نفسي ضد هذا الكلام شكلا وموضوعا. كويس. أو الحل التاني، الولد يبتدي يتعلم إن هو إزاي يقدر يندمج مع المجتمع ويقدر يتعامل زيهم. أنا جات لي رسالة على اليوتيوب بصراحة أثرت فيا جامد جدا. يمكن معلش الفيديو هيطول شوية، بس أنا يعني عايز أقرأ لكم الرسالة بتاعت الأم دي عشان تعرفوا المعاناة اللي بتحصل للأولاد التوحد اللي بيتحسنوا وبيخشوا مدرسة. سامحوني معلش هقرأ الرسالة. إذا كان المجتمع هو اللي بيدمر المصاب بالتوحد يا دكتور بسبب جهلهم بالحالة وما يعرفوش أصلا يعني إيه توحد، التنمر والتريقة بيخليهم ينعزلوا أكتر وأكتر ويتجنبوا يتعاملوا مع الناس. أنا طفلي كده رافض يندمج معاهم بسبب كده. الآن حصل موقف تريقة وتنمر عليه من الأطفال اللي في سنه، والكبار كمان بيتضايقوا منه ومش بيصبروا عليه لما بيقعد شوية لحد ما يرد على سؤالهم وبيسيبوه وبيمشوا. إذا كان أبوه اللي عارف ان عنده توحد اوقات مش بيصبروا عليه لحد ما يجمع الكلام، فما بالك بالمجتمع اللي مش فاهم حالته ومش عارف خلفية التوحد بتبقى ايه. انا قلبي بيتقطع كل ما ابني بيركب باص المدرسة وانا مش معاه. مين اللي هيسكت الاطفال اللي بتتنمر عليه ويحاولوا يضايقوه ويضحكوا عليه على طريقة كلامه؟ دي كانت رسالة أم بعتتها لي النهاردة بالمناسبة، أثرت فيا جدا، فأنا قررت إن أنا أتكلم في الموضوع دوت بسبب الرسالة ديت. طيب زي ما قلت لكم الموقف ده، يعني أنت تساعد الطفل ولا تخليه إن هو يبتدي يعتمد على نفسه ويتعلم؟ الطبيعي هتقولي لا طبعا أنا هبتدي أخليه يعتمد على نفسه ويبتدي يتعلم ويبتدي يعرف إزاي يتعامل مع الناس. طيب لو المشكلة إن طفل التوحد مش عارف فين الغلطة، يعني ايه؟ يعني هو بيتعامل مع الاولاد والاولاد بيبتدوا يضحكوا عليه، هو من قرارة نفسه من جوه ما بيبقاش عارف هم ليه بيضحكوا عليه، لان هو ببساطه لو هو عارف بيضحكوا عليه ليه كويس كان حاول يصلح من نفسه، بس هو مش مدرك ليه. عارف مثلا لما تيجي مستواك في الانجليزي مثلا يبقى نص نص وتروح تقعد مثلا تسافر انجلترا وتقعد تتكلم مع حد وتقول كلمه تلاقي الناس بتضحك عليها، انت مش فاهم هم بيضحكوا ليه، انا قلت حاجه غلط. ده وضع طفل التوحد. فطفل التوحد يعني ما بيقدرش يعرف هو غلطان في ايه. هتقولي ليه طب ما بيقدرش يعرف؟ بحكم العادة. يعني ايه بحكم العادة؟ يعني هو اتعود يتكلم بالطريقة دي، اتعود يرد بالطريقة دي، اتعود يبقى ده أسلوبه في الكلام، ومن كتر ما هو اتعود على الغلط اللي متساب عليه في البيت بقى خلاص جزء منه، فبالتالي لما بيروح يتعامل مع الناس بره بيستخدم نفس الأسلوب اللي هو اتعود عليه في البيت ومع الناس قرايبه، بيبتدي يستخدمه مع الناس، متوقع ان الناس هتسكت زي ماما بتسكت. ما انا لما بكلم ماما بالطريقة دي واغلب وقتي مع ماما بتسكت وما بتعلقش، ماشي، فطبيعي هيتعامل بنفس الأسلوب مع الناس، بس الناس بره ما بترحمش.
فبالتالي لازم الولد يبتدي يحسن من أسلوبه جوه البيت في الكلام وفي التعامل وفي الأسلوب وفي طريقة الكلام عشان تقدر تجهزه إن هو يبتدي يتعامل مع الناس. طيب إيه أغلب المشاكل اللي ممكن بتقابل الولاد دول؟ أنا هتكلم على الجزء الكبير من مشاكل أطفال التوحد بيبقى فين. أول مشكلة بتبقى موجودة فيهم، ودي أنا من وجهة نظري كارثة كبيرة، ألا وهي قدرته على الحوار. اولاد توحد كتير جدا بيروح المدرسه زي الام مثلا اللي كاتبه ربنا يا رب ان شاء الله تشوف ابنها احسن الناس كويس، ما بطيء في الاجابه على الاسئله وما بيقدرش يعمل حوار. طيب لما مثلا نفترض الولد عنده 7 سنين وقاعد مع الاولاد، مين هيصبر عليه؟ يعني مين هيصبر عليه؟ فالولد لازم يبتدي يتدرب على الإجابة على الأسئلة. يعني ماما لازم تبقى مخصصة وقت كل يوم قاعدة مع الولد، والنت مفيش أكتر من الصور اللي موجودة على النت، بس ما تجيش تقول لي بقى صور هنقعد نتكلم ولد بياكل تفاحة وبنت بتشرب مش عارف إيه وأقعد أسأله الأسئلة الخايبة اللي مالهاش أي 30 لازمة دي. لا خالص، أنت تبتدي تعلى بالمستوى بتاعه، يعني تجيب أفعال كبيرة وتبتدي تتكلم عليه. يعني مثلا على سبيل المثال جبت من صورة مثلا على الجوجل مثلا حادثة عربية ونقعد نتكلم عن الموضوع. طب ليه حادثة العربية حصلت؟ طب وعشان ايه؟ ده عشان السرعة الزيادة. طب واحنا المفروض نمشي بسرعة زيادة؟ لا ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ عشان القانون بيقول كذا وبيقول كذا. ماشي. جبنا صورة مثلا حرامي بيسرق، طب هو بيسرق ليه؟ عشان معهوش فلوس، عشان مش لاقي مثلا فلوس ياكل ولاده. طب ده صح ولا غلط؟ طب ولو انت مكانه هتبتدي تعمل ايه؟ تبتدي تخلق موضوع عن الصور اللي انت بتعملها، ولو كل يوم نص ساعة. يا جماعة اللغة دي زي ما الواحد ما بيبتدي يتعلم انجليزي، محتاجة براكتس، محتاجة تدريب. ماشي. هو مستواه واصل ان هو بيجاوب على الاسئله البسيطه. طيب يبقى انت ايه؟ انت عاوز ايه؟ تبتدي تعلى معاه بمستوى الاسئله وتبتدي تديله اسئله معقده واسئله مرتبطه بموضوع، وتبتدي تزود الادراك بتاعه وتبتدي تزود المعرفه بتاعته وانه يقدر يفهم اي سؤال من اي مكان. يعني لو كل ام، يعني لو الام اللي بعت الرساله دي خصصت من وقتها كل يوم في موضوع انها تفتح موضوع معاه عن طريق الصور اللي موجوده ديت وتبتدي تتكلم عليها، بلاش يا ستي صور، على طريق الفيديوهات، على الافلام. ماشي. تفتحي التلفزيون نقعد نتفرج 5 دقايق على فيلم ونقعد نتكلم عن اللي بيحصل ونبتدي نعمل حوار عليه. انت عايز تقنعني الولد ده في خلال شهر شهرين الولد مش هيتحسن؟ طبعا هيتحسن. ليه؟ الممارسه. هترد تقولي طب هو ما بيتحسنش لوحده ليه؟ الروتين يا سيدتي. يعني انا شايف ان ده البعبع بتاع التوحد. اولاد توحد كتير جدا بيبقى عندها المقدره انها تقدر تتحسن، بس حبها للروتين، ان الوضع يبقى ثابت زي ما هو ومش عايزين يطوروا من نفسهم، بيبقى عاقل قدامهم. انا اتعودت اتكلم بالطريقه دي مش عايز اغيرها. وده دورك كأم ان انت تبتدي تضغطي عليه عشان خاطر يبتدي يحسن مستواه في الكلام ويبتدي يتطور الكلام بتاعه. لو انت قدرتي توصلي معاه ان انت تفتحي معاه مواضيع ونقعد نتكلم وليه وعشان ايه وحصل كده ليه وده صح ولا ده غلط، طب وانت ايه رايك في الموضوع دوت، وتبتدي تبني له ان هو يبقى له رأي كويس. والنت مليان صور ومليان فيديوهات ومليان بتاع. يعني دلوقتي مش زي زمان، دلوقتي الوسائل اللي ممكن تعلمي بيها ابنك وتبتدي تعلميه معلومات جديدة كتيرة جدا جدا، لكن ماما ما بتعملش الكلام دوت وسايبه مستواه زي ما هو. فانت يا سيدتي دايما كده في كده قاعدة بحب اقولها لكل ام: لما تلاقي ابنك مستواه 5 ابتدي طالبيه ب6، وصل 6 طالبيه ب7، وصل 7 طالبيه ب8. انت دايما بتديله دفعة، خد دوس يلا يلا يلا. هو مش عاوز يتحسن، رافض الجديد. دي قاعدة فيهم كلهم، كل ما هو جديد مرفوض. فدايما البداية عند طفل التوحد صعبة ومحتاج منك زقة، فانت لازم تديله الزقة دي، ولازم الاول تبقي فاهمة فين المشكلة. دي اول نقطة، موضوع الحوار. من غيره يعني اي محاولة منك انه يروح مدرسة او يندمج مع الاولاد او يكون صداقات مش هتنفع. النقطة التانية، اولاد كتير جدا بتجيلي مثلا بيبقى مثلا عنده 8 سنين وممكن يكون بيتكلم كويس لكن تقعد كده معاه وانت بتتكلم معاه تفاجأ بشويه حاجات غريبه. يعني تلاقيه مثلا بيطلع اصوات، تلاقيه بيعمل حركات بوشه. كان جالي ولد انا مش هنساه ابدا، عنده 12 سنه، الولد بيتكلم زي الفل، بيتكلم عربي وانجليزي زي الفل، بس هو طول ما قاعد مثلا عمال يعمل حركات بعينيه كويس ويبص في السقف ويعمل كده بالمنظر ده طول ما هو قاعد. فبكلم والده، الولد عنده 13 سنه ماشي، هو بيتكلم كده، قال لي دي طريقته في الكلام. طيب انت عايز لما ولد عنده 12 سنه قاعد مع اولاد زيه ويشوف الولد ده عمال يعمل حركات بوشه بهذا الشكل، هل الموضوع ده هيعدي كده عادي كده مفيش مشاكل، ولا الاولاد دي مش هترحمه؟ محدش يا ماما بيرحم حد. فانت لازم تبقي مجهزه ابنك كويس، زي اللي بيخش الامتحان لازم تبقي مذاكره له كويس عشان يخش الامتحان ينجح. مش هتذاكري له هيسقط. المذاكره دي عباره عن ايه؟ ان انت تبتدي تعلميه انه يتصرف زي الاولاد الطبيعيين في الكلام وفي السلوك وفي التصرفات وفي التعامل، وتبتدي تعلميه الصح وتبتدي تعلميه الغلط. ماشي. النقطه الثانيه نظره العين، دي برضو نقطه من الحاجات اللي ما فيهاش هزار، بالذات الاولاد اللي بيخشوا في مدرسه. يعني ما تلاقي الولد بيكلمه عامل له كده،
يا ابني بص لي انا بكلمك، عامل له كده، يقوم باصص له بصه ويقوم راجع تاني. فده يعني انت حطي نفسك كده يعني مكانه، انت بتكلمي حد صاحبك مثلا، صاحبتك، او واحد بيكلم واحد صاحبه وانت بتكلمه عامل لك كده. طب انت يبقى انت خلاص انت قطعت التواصل من قبل ما تبداه. فانت لازم تبتدي تحسن نظره العين وتقعد تفهمه. السن بتاع السبع ثمان سنين دوت ما بيجيش بالضغط قوي، ولكن بيجي برضه بالفهم، ان هو يبتدي يعرف اخطائه فين، وتبتدي تفهمه ان ده غلط عشان واحد واثنين وثلاثه، وهتخسر واحد واثنين وثلاثه. لكن لو انت صلحت الحاجه الغلط اللي انت بتعملها دي هتكسب واحد واثنين وثلاثه. دي نقطه مهمه جدا، ان انت كل غلطه ابنك بيعملها تبتدي تفهمها له وتفهمه هيكسب ايه وهيبتدي هيخسر ايه، عشان يبتدي يفهم ليه غلط. صدقوني اولاد كتير جدا عندهم توحد او اسبرجر في المدرسه مش عارفين هم بيغلطوا في ايه، ما حدش بيقول لهم. ولما بيعرفوا خلاص العاده بتحكم. فانت لازم تبتدي تضغط عليه واحد عشان يعرف مشكلته وتعلمه الصح. النقطه الثالثه، وبرضه امهات كتير بتعمل الكلام ده، تيجي مثلا بيعمل حاجه غلط تيجي تشخط فيه، كده غلط ما تعملش كده تاني. طيب اوكي جميل، طب انت اديتي له بديل؟ لا. طب انت عاوز ايه؟ طفل التوحد ما بيقدرش يطلع بديل، هو شويه عامل زي الكمبيوتر السوفت وير، في سوفت وير بيشتغل ما فيش سوفت وير بيشتغل. فانت لو منعته من حاجه غلط هو بيعملها، لازم في المقابل تديله الحاجه الصح اللي هو المفروض يعملها. فانت بتشيل الحاجه الغلط وتبتدي تحط له الحاجه الصح، تعلمها له وتفهمها له وتدربه عليها لغايه ما يبتدي يفهمها وتبتدي تمسك حاجه تانية. النقطه الثالثه كويس، اللي نقطه مهمه جدا في المشاكل في التعامل مع الاطفال، هو ردود الافعال العصبيه. يعني ايه؟ تلاقيه اتعصب على طول والعيال تقعد تضحك عليه، فده بيبقى خلاص التسليه بتاعت العيال. تعال نروح نغلس على فلان ونشوفه هو بيتعصب. فهو طفل التوحد بيحب كل حاجه تبقى مظبوطه وبيتضايق بسرعه جدا كويس. فتلاقي اي ولد يجي يكلمه كلمه مش كده تلاقيه يتعصب وتنرفز والعيال تقعد تضحك عليه. ماشي، لازم برضو الام تقعد تفهمه كده ان هو يتعلم لما يتعصب يقدر يتحكم في نفسه. طفل التوحد ما بيقدرش يتحكم في نفسه، فانت لازم تبتدي تدربه ازاي يتحكم في نفسه في المواقف اللي بتحصل في البيت، انه ما يتعصبش بسرعه. ما هو لو بيتعصب معاكي بسرعه وبيتضايق بسرعه وبيزعق بسرعه وبيعيط بسرعه ويرمي نفسه في الارض بسرعه وهو عنده 7 سنين، طب انت عايزه يعمل ايه مع الولاد؟ ده الولاد ده هيبقى صيده للولاد، تعالى ده كل يوم هيقعدوا يتسلوا عليه. فانت لازم الاول تبتدي تعلميه انه عايز تعبر عن غضبك لازم تعبر بالكلام، لكن اوعى تعمل كده قدامي، اوعى تقعد تعيط وتصرخ وتعمل. طفل عنده 8 9 سنين بيقعد يعيط لما حد يزعله في المدرسه، لو حد زعله هيعيط، ده هيعدي كده بالسهل على الولاد التانيين؟ طبعا لا، هيبتدي يضغطوا عليه. فانت لازم تبتدي تعلمه في الاول ايه الطريقه اللي انت بتعبر بيها عن غضبك. لما تزعل هتعمل واحد واثنين وثلاثه ماشي، وتبتدي تعلمها له وتوريها له. ولو رفض ولقيت الدنيا قافله ومصر يطلع بالطريقه السيئه دي تبتدي تعلمه. انا ما عنديش مانع ان انت تزعل بالطريقه الغلط دي، بس بشرط ازعل في اوضتك يعني، وتعلم كده لما تبقى غضبان ومش قادر تتحكم في نفسك، روح مثلا في المدرسه روح الحمام ماشي، اقف اقفل على نفسك الحمام واقعد تصرخ زي ما انت عاوز، خش جوه الاوضه بتاعتك واقعد تصرخ زي ما انت عاوز، لكن اوعى تعمل كده قدام الناس، لان انت لو عملت كده قدام الناس هيقولوا عليك واحد واثنين وثلاثه واربعه. يبقى انت لو حتى ما حلتش مشكله العصبيه الزياده، على الاقل وجهته يطلعها فين، انه احيانا بيبقوا عاملين زي البركان ما بيقدرش يكتم العصبيه. اوكي تعصب زي ما انت عاوز، بس اختار المكان الصح، ما تختارش مكان غلط. النقطة اللي برضو ماما لازم تبقى فاهماها عشان تبقي مبسوطة بابنك وهو رايح المدرسة ومحدش يتنمر عليه، لازم يبقى قدامك وهو بيتعامل مع أصحابه، بيتعامل مع الجيران، بيتعامل مع قرايبه، بيتعامل مع ده مش لاقي عليه غلطة ماشي، وطول النهار ماسكاه كده وعماله تعلميه. وفي بقى حاجة عايز يعني أغششها كده للأمهات، سلاح قوي جدا في تدريب اطفال التوحد وهو الموبايل بالنسبه للولاد الاسبرجر انا من وجهه نظري هو اهم شيء ماما تقدر تتسلح بيه. ليه؟ الكاميرا بتاعت الموبايل، ان هو لما ابتدي يغلط بيبتدي يدي تصرف غلط بيعمل حاجه مش مظبوطه، فورا يا ماما لازم تبتدي تطلعي الموبايل وتبتدي تصوري الولد، وبعدين تجيبيه تعالى شفت انت عامل ايه، لقيتيه اتعصب بزياده قدام الولاد والولاد عاملين يضحكوا عليه، صوري الموقف من الاول وتعالى يشوف هو ما بقاش شايف نفسه. ففكره ان انت تصوري اخطاء بالموبايل وتوريها له بتفرق معاه كتيره جدا. ولد مثلا بيكلمه هو مثلا ما بصش في عينه وتصوريه، ولد بيكلمه مثلا عمال يعمل حركات بايديه او بيطلع صوت معين تصوريه ويبتدي يشوف نفسه، هو ما بقاش شايف نفسه. وتبتدي تكتبيها كده، يبقى عندك سبوره حطها في البيت عندك كاتبه فيها انا ابني عنده في التعامل مع الناس 7 مشاكل، نظره العين، بيطلع اصوات، بيعمل حركات في وشه، بيعمل اسمه ايه ده، بيعيط بسرعه. تبتدي تكتبي ال7 8 مشاكل دول وتمسكيه واحده واحده، تفضلي في واحده كده تقعدي فيها مثلا اسبوعين 3 شهر ماشي، عمالين نصور ونوريه. ودايما كده بالذات الكبار لازم دايما كان احب اعمل كده، على البورد كده تكتبي له المشكله الفلانيه
هنا هيكسب ايه، هنا هيبتدي يخسر ايه، وتبتدي تفهميه ايه المكسب وايه الخساره بتاعتها. دول شويه ماديين بيتعاملوا من طريق المكسب والخساره، لازم تتكلم بالاسلوب بتاعهم وتبتدي تاخدهم مشكله مشكله مشكله. صدقيني في 3 4 شهور هتخلصي من المشاكل بتاعته دي. بس كل الكلام ده مش قبل اللغه. اللغه نمره 1. من غير لغه حوار وان هو يقدر يتكلم مع الاولاد كويس، لا بيبقى فيه مشكله. النقطه اللي بعدها كمان، ودي برضو بتقابل ناس كتير، ودي انا عاملها حلقه مخصوص كويس، الحوار. ما بيعرفش يعمل حوار. يعني مثلا ايه، هو بيحب الديناصورات، بيحب العربيات، هو عايز طول النهار يقعد يا ابني يتكلم في العربيات. طب يا حبيبي، طب ما هو ماشي، الولاد هيتحملوك مره، لكن الثانيه والثالثه والرابعه لا طبعا هو يتريقوا عليك. فانت لازم تعرف انت كمان تتكلم، ما تبقاش فكره العربيات ولا الديناصورات مسيطره عليك وانت عمال دايس طول النهار عمال تتكلم عليه. طب هسال ماما، اقول لها يا ماما طب هو بيعمل معاكي في البيت؟ قالت لي اه، كل شويه يجي يكلمني على الديناصورات، كل شويه يجي يكلمني على العربيات. طب وانت بتعملي ايه؟ لا والله انا بقعد اسمعه. طيب يبقى انت طب عملتي كده ايه؟ يبقى انت دربتي ابنك من غير ما تاخدي بالك ان يقعد يتكلم في موضوع واحد فترات طويله جدا. فبالتالي لما يروح مع الاولاد التانيين هيبتدي يعمل ايه؟ هيغير اسلوبه؟ هيستخدم اسلوب غير اللي هو اللي اتعلمه منك؟ لا طبعا هيستخدم نفس الاسلوب. فبالتالي لازم الولد يبقى فاهم كويس قوي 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 الصح فين عن طريق تعامل وانت قاعده بتتعاملي معاه. والقصه بتبقى عباره عن دايره. يعني ايه دايره؟ يعني الولد مع ماما بيتعامل ازاي، واول ما تبتدي تظبطيه والولد يبقى كويس معاكي، مفيش حركات، كلامه كويس، بلا بلا بلا، وخلاص الولد بقى كويس، تبتدي تكبري الدايره بتاعته. هيعمل كده مع باباه، يبقى انت وبابا. بقى كويس، تبتدي تكبري الدايره بتاعته، انت وباباه واخواته. بقى كويس، تبتدي تكبري الدايره بتاعته، انت وباباه واخواته واولاد عمه او صحابه في الفصل. وبعدين الدايره تبتدي تكبر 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 لغايه ما تاخد الكل، ويبقى دي العاده بتاعته ان هو بيتكلم بشكل طبيعي وبيتكلم بشكل كويس. النقطه المهمه جدا اللي لازم برضو نبقى فاهمينها بنتعامل مع الناس، انه خليه يشوف الناس بتتكلم ازاي. يعني ايه؟ يعني هو قاعد بيتعامل مع الناس ما بقاش شايفهم ماشي. بيقولوا كلام، هو مركز في الكلام اللي بيتقال، لكن مش مركز هم بيتكلموا ازاي، نبره صوتهم عامله ازاي، تعبير وشهم بتبقى عامله ازاي. هو ما بيشوفش ده، هو شويه كده يعني بيبقى فوكس، انا بعمل ده. فانت لازم تقعدي، يعني انت مثلا قاعده في زياره وفي مثلا ولدين في سنه ماشي، انا عايز منك تاخدي ابنك وما تخلوش يروح يقعد معاهم، تعالى اقعد جنبي، تعالى بقى نراقب الولد ده، شوف بيتكلم ازاي. ما انت عارفه مشاكل ابنك مثلا، شوف بص صوته عامل ازاي، شوف بيسمع الولد التاني بيتكلمه وهو قاعد بيسمعه ازاي، شوف مثلا بص شوف زعل ما عادش يصرخ ويعيط زيك ازاي، ويبتدي يقارن نفسه ما بين الاولاد التانيين. دي نقطه مهمه جدا جدا، ان هو طفل التوحد بيركز تركيزه مش شامل، هو تركيزه بيبقى قوي جدا جدا لكن محدد في نقطه واحده. فانت وريه الحاجات اللي هو مش شايفها، شوف ده بيتعامل ازاي والولد ده بيتعامل ازاي وده بيتعامل ازاي. حتى باباه، شوف باباك بيتكلم ازاي. انت عمرك شفت باباك بيعمل كده؟ انت عمرك شفت باباك مثلا صوته بيعلى بالشكل ده، ولا بيقعد يعيط، ولا بيعمل حركات بوش، ولا بيقعد يطلع اصوات؟ وتبتدي توري له شوفها له. هي من كتر ما هو اتعود عليها وبقت روتين، هو ما بقاش شايفها، ما بقاش عارفها، ما بقى يعني حاجه بتتعمل كل يوم، فخلاص بيفقد الاحساس بيها. النقطه الاخيره اللي عايز اقولها، القصه دي بتبقى زي اللي بيبني عماره كده. يعني ايه؟ يعني تراكميه القصه. شويه الكلام اللطيف اللي انا قلته ده هروح اطبقه ابني هيبقى هيبقى في شهرين يبقى كويس؟ لا لا لا، دي خبره. وانا قلت قبل كده في الفيديو اللي فات الجمله الشهيره دي انا بحبها جدا جدا جدا: الخبره تكتسب ولا تعلم، بتبني. يعني انت بتخلصي مشكله وراها الثانيه وراها الثالثه وراها الرابعه، وكل شهر تاخدي لك مشكله مشكلتين، هتلاقي نفسك في 6 شهور الولد ابتدى يتعلم ازاي يتعامل وازاي يتصرف وايه الصح وايه الغلط، والخبره ابتدت تتبني وابتدى يتحسن مع الاولاد. وفي الاول يبقى في وجودك تشوف الاولاد بيتعاملوا ازاي وتبتدي تراقبيه وعماله تصوريه لغايه ما تحسي ان هو قدر يعتمد على نفسه شويه وهو بيتعامل مع اولاد، تبتدي تبعدي عنه شويه بشويه بشويه لغايه ما يبتدي ياخد الخبره. القصه ما بتجيش كده في يوم وليله، انت بتبني خبره. طفل التوحد ما عندوش الحته الاوتوماتيك اللي بيتعامل زي الاولاد التانيين، هو بيتعلمها مانيوال واحده واحده، فانت لازم تديها له وتبتدي تساعديه، مش تقولي لي ان انت قاعده تذاكري له في البيت ماشي. زي مثلا الام اللي هي بعتت الرساله دي كويس، هي كملت الرساله بعد كده انها بتقعد تذاكر له في البيت وبتقعد تشوف الدروس، طز في الدروس. يعني انا هستفيد ايه ان ابني طالع الاول ولا طالع التاني ولا شاطر في المدرسه وهو ما بيعرفش يتكلم مع الناس، ما بيعرفش يتعامل معاهم؟ هستفيد ده انا عندي ان هو يتكلم كويس ويعرف طريقه التعامل صح ويتعامل مع الناس صح، احسن لي 1000 مره ان هو يطلع متفوق في الدراسه. يعني كام واحد مش متفوق في الدراسه وماشي كويس في حياته؟ فلازم القصه يا ستي يبقى فيها توازن، وتبقي عارفه فين مشكله ابنك وتبتدي تشتغلي معاه.
يا رب يكون الفيديو ده استفدتوا منه بإذن الله سبحانه وتعالى. ولو انتوا عندكم أي تعليق أو أي خبرة سابقة في موضوع تعليم الطفل التوحد وإزاي يتعامل مع الناس، يا ريت يكتب تحت في التعليقات، وما ننساش نعمل اشتراك سبسكرايب في القناة بتاعتكم. كان معاكم دكتور أحمد عبد الخالق.